السلام عليكم، اهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة منورة ستايل. فضلا وليس امرا، لو اول مرة تشوفي القناة ما تنسيش اشتراك بالقناة ولايك للفيديو اذا عجبكم الفيديو. الوصفة بتاعتنا النهاردة وهي وصفة فعالة جدا لعلاج الكحة والسعال عند الاطفال والكبار. الوصفة امنة جدا، مفيش منها اي ضرر سواء كانت للاطفال بعد سن ال4 سنين او للكبار. مفيش منها اي ضرر. ما تستخدمش للاطفال اللي سنهم اقل من 4 سنين، لان هم اصلا مش هيرضوا يشربوها. لكن هي مفيش منها اي ضرر خالص من القرنفل. القرنفل هتاخدي منه 7 حبات. هتطحنيهم كويس جدا. بعد ما هتطحنيهم هتجيبي كوب من الماء المغلي وتقلبي فيه مقدار المقدار اللي انت طحنتيه اللي هو ال7 حبات من القرنفل. وتقلبيهم كويس جدا لحد ما يدوب القرنفل في المية الدافية اللي هي المية المغلية. عايزة حليه بالعسل النحل، ما تحلوهوش بالسكر. وتشربي المقدار بتاعنا 3 مرات يوميا، مرة الصبح مرة الظهر ومرة بالليل. هتبص تلاقي الكحة اختفت نهائي، ما عادش ليها اثر. كمان القرنفل فايدته للجسم مفيدة جدا في حرق الدهون في منطقة البطن والشحوم اللي بتبقى في منطقة البطن. ما تقلقوش من القرنفل، مفيش منه اي ضرر، بل هو كمان مطهر ومعقم للفم. هيخلي دايما ريحة فمك حلوة وريحتها جميلة. يا رب تكون الحلقه النهارده عجبتكم. انا ما طولتش في الفيديو اهوت زي ما انتوا طلبتوا. وجبت لكم الوصفه من الاخر. قلنا 7 حبات من القرنفل سواء مطحونين او عيدان زي ما هما، على كوب من الماء المغلي الدافي، وتقلبيهم كويس جدا وتخلطي معاهم معلقه من عسل النحل وتشربيهم 3 مرات يوميا. ان شاء الله الكحه هتختفي ومش هيبقى ليها اثر نهائي سواء للاطفال او للكبار.